الكرة اللي طالت ومرت الآن للنجف خطيرة لنوروز، مقطوعة أول هدف، جول لكن الراية تتدخل وهنا راية المساعد تؤكد هدف أبيض. شوفها بالإعادة، هل التسلل موجود؟ هذه لقطة صعبة بانتظار الفار أو من زاوية أخرى. تشيكن جول. حديث مع غرفة الفار، قطعها بصورة جميلة صراحة أحمد محمود، والراية والتسلل أكدها المساعد، لكن هنا تشيكن جول. شاهد غرفة الفار هي من تمتلك القرار النهائي، يشاهدون من قرب وبتركيز عالي من أجل أنصاف الفرق. غرفة الفار دورينا في كل الأشياء مهيئة للجميع. أيضا أحمد كاظم حكم الدولي بانتظار قرار تقنية الفيديو. هل الهدف صحيح لنوروز؟ هل الهدف صحيح أو راية وتسلل؟ بانتظار القرار النهائي. شوف الكل على أعصابه. أحمد محمود اللي صنع الهدف لكن بانتظار احتسابه، هو اللي قطع الكرة وتوغل من الجهة اليمنى ودخل. بالانتظار الآن قحطان شتير والحديث المتواجد. أحمد كاظم يؤكد سيتم الاعتماد على خط التسلل، والقرار النهائي سيصل بعد لحظات. حديث لا زال، كلام موجود، لكن حتى هذه الدقيقة النتيجة 0-0. لقطة جميلة أيضا من آسو وحكم اللقاء بانتظار القرار النهائي. هل تقدم نوروز أو بقيت النتيجة من دون أهداف؟ هذا ما سنتعرف عليه خلال الدقائق واللحظات القادمة. انتظار القرار النهائي. نوروز اللي سجل 36 هدف واستقبل 37 هدف، تعادل مع الشرطة 2-2، أكبر خسارة هذا الموسم لنوروز. من الطلبة 3-1، ومن القرمة أيضا بنفس النتيجة، وخسر بثنائية مقابل هدف أمام القوة الجوية. فاز على النجف بمباراة الذهاب، مباراة المرحلة الأولى 2-1. فاز على الطلبة وعلى دهوك والحدود وديالة والميناء والكرخ وأربيل. بالمناسبة فاز على الميناء بالمباراتين ذهابا وإيابا 5-1 و1-0، لكن لا زالت المباراة متوقفة لمعرفة ما هو القرار النهائي. هكذا هو الفار، يحتاج إلى تركيز عالي من أجل إنصاف الفريقين. الفريق اللي سجل بانتظار إذا كان هدفه صحيح أو لا. أما نتكلم على نادي النجف اللي خسر من الزوراء وأربيل بنفس النتيجة 2-1، وخسر من الجوية والقرمة بنفس النتيجة 3-0. الحديث الآن لا زال، والوقت الأصلي لنهاية شوط المباراة الأول، متبقية لحظات قليلة. هنا ولي كريم على أعصابه، يمني النفس بأن الكرة فيها تسلل. هذا ما يريده من أجل أن تبقى النتيجة 0-0، هذا ما يريده مدرب النجف. لكن نوروز يمنون النفس بأن تكون لقطة الهدف صحيحة وليس تسلل. هذا ما يريد لاعبين المارد الأحمر، ولا زال الانتظار أكثر من دقيقتين حتى اللحظة. تشيكن جول بهذه اللحظات، بهذه الثواني. شوف الحديث بغرفة الفار، أحمد جمعة وكرار عباس العيبي، حديث متواصل وتركيز، ويشاهدون من قرب بهذه اللحظات. لكن نتكلم عن نادي النجف ونوروز. النجف هذا النادي العريق
الممتلئ بالتاريخ الكبير، ونوروز المتأسس سنة 1994 في مدينة السليمانية. أما نادي النجف اللي تأسس بعام 1961 يعتبر من أقدم الأندية العراقية، حقق بطولة النخبة موسم 97. أول مشاركة بالدوري كانت بعام 1987، 3 مرات وصل لنهائي الدوري، وكان الوصيف 3 مرات حقق وصيف الدوري، عام 1995 2005 و2008. ونتكلم على كأس العراق أيضا، أفضل إنجاز للنجف بكأس العراق هو الوصول لنصف النهائي عام 2001 وخسر من الطلبة. لازلنا ننتظر القرار النهائي. شوفها بالإعادة، شوفها بالإعادة، قرار يعتبر صعب بالنسبة لغرفة الفار بهذه اللحظات. أحمد محمود يقول له لا، هدف صحيح، لكن القرار النهائي من الطاقم التحكيمي تشيكينج جول. حتى اللحظة لم يأتي القرار النهائي، حتى هذه الدقيقة لازلنا ننتظر. وحكم المباراة يقدم 7 دقائق وقت كبدل ضائع، لأن الشوط الأول توقف كثيرا. اسمع الحديث. وبانتظار القرار تمر اللحظات وتمر الثواني، والكل على الأعصاب، على الأعصاب. هل احتسب الهدف لنوروز أو لا زالت النتيجة سلبية من دون أهداف؟ عاشقين النجف يريدون أن يلغى بداعي التسلل، لكن إذا كان الهدف صحيح فهو إنصافا لنوروز. قحطان شثير والتوتر والأعصاب، والكل لا زال يترقب ما هو القرار النهائي بهذه اللحظات. هل الهدف صحيح أو تسلل؟ ماذا سيؤكد الفار؟ أكثر من 4 دقائق لتشيكين جول، ولا زلنا ننتظر هل اللقطة هدف أو لا، تسلل موجود أو لا. غرفة الفار ماذا يقول؟ لا زال القرار النهائي غائب. ودخلنا بالدقيقة 4:15 لتشيكين جول. أحمد جمعة وكرار عباس العيبي، هل يعطون الفرحة لنوروز أم تبقى النتيجة سلبية من دون أهداف حتى نهاية شوط المباراة الأول؟ الحديث لا زال مستمر بالملعب وبغرفة الفار. هنا أحمد كاظم قاطع الحكم الدولي بحديث مع لاعب النجف محمد قاسم، وكذلك لاعب نوروز لاعب حسين منذر راوي. وجماهير النجف بدأت تحتج بهذه اللحظات. الأعصاب والتوتر لا زالت متواجدة بهذه المباراة، لكن شوف الحكم يقول له أصبر أصبر لحظات. أحمد كاظم قاطع بحديث مع اللاعبين، لكن لا زال القرار النهائي بانتظاره بهذه اللحظات، والكل يترقب هل هو هدف أو لا. هنا النظرات من قحطان شثير مدرب نادي نوروز، وعلى ما يبدو القرار سيصل بهذه اللحظات. نعم القرار سيصل بهذه اللحظات. هل هو هدف أو لا؟ هل هو هدف أو لا؟ نشاهد الفار وهدف. هدف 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 لنوروز، هدف لنوروز. سجل اللاعب مروان حسين هدف التقدم وهدف الأفضلية، احتسب بعد التركيز العالي من غرفة الفار، وبذلك مروان حسين يسجل هدف رقم 15 هذا الموسم والهدف الأول بهذه المباراة. تمريرة ذكية كانت من اللاعب أحمد محمود، هو اللي قطع الكرة، هو اللي ركز فيها وقدمها على طبق من ذهب للمهاجم مروان حسين، وبذلك النتيجة أصبحت هدف مقابل لا شيء. الضيف القادم من السليمانية هو من يسجل على أصحاب الدار. شوف تمريرة أحمد محمود والفينيشنج الجميل من مروان حسين، وبذلك النتيجة الآن أصبحت